أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم والمشركين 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 في نار جهنم والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية. اللهم احنا كل شيطان الجن المشرك شيطان جن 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 المشرك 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 في النار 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 المشرك في النار.